السلام عليكم أيها الناس. نحن هناك في المكة مع الإخوان. ما اسمك يا أخي؟ أنا محمد سادس. محمد سادس. وأنت ما اسمك يا أخي؟ أنا محمد ورش. محمد ورش. كلنا من نيجيريا. أيوة. الحمد لله نرحبكم بأقدامكم هذا مستمعون الكرام. اليوم الجمعة، اليوم يوم الكريم وسيد الأيام السبعة من أيام الأسبوع، وهذا هو الجمعة. ولذلك يوم الجمعة نتخذ منها المعاملات بين الإخوان المسلمين والمسلمات مكان إلى مكان، ونجتمع هناك عند المسجد عند المسجد الحرام كي نصلي جميعا، وبعد الصلاة الجامعة ثم أفشوا السلام بيننا. السلام عليكم وعليكم السلام. كيف الحال؟ الحال بخير جدا. كيف الجمعة؟ جمعة تقبل طيبين الله الحمد منا. لله. كيف دمي فادا؟ دمي فادا إنه قريب ونحن نحبه جدا. والله أنا كمان حب دمي فادا من ما شاء نيجيريا. الله. أنا كمان حب والله. السلام. ربنا يجيب خير إن شاء الله. اللهم آمين. ربنا دخلت جنة إن شاء الله. اللهم ربنا آمين. يجيب خير إن شاء الله. اللهم آمين. بالسياسة ربنا يجيب رئيس إن شاء الله. اللهم آمين. ربنا يجيب رئيس إن شاء الله. والله كشفت ما شئت من الخيرات. بارك الله فيه والله. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا. وأنت يا أخي؟ أنا محمد ورش. محمد ورش. نعم، من كانو. من كانو. ماذا تقول على أمي فادم أكو عثمان؟ عثمان دم فادا هو كريم جدا. كريم جدا؟ أحبه واو. حب الله. اللهم آمين. تقبل الله منا. اللهم آمين. إن شاء الله سيسمع اللهم هذا ارفع الفيديو، مكانه. سيسمع، سأرسل إليه في نيجيريا ويسمع كلامنا عليه ثم يفرح بقلبه. يفرح بقلبه. بارك الله فيك. اللهم ارفع مكانه. اللهم آمين. الله يرفع مكانه. اللهم آمين. دم فادا إلى مكان عظيم عظيم. كي إن شاء يكون الله. ريبس إن شاء الله. نيجيريا، إن right؟ شاء الله. اللهم آمين. اللهم تقبل منا اللهم آمين. دعاءنا. اللهم إن شاء آمين. بإذن الله أنا جيت زيارة. نعم نعم، لنيجيريا. بالنيجيريا إن شاء الله أنا جيت زيارة. ما شاء الله. أنا جيت زيارة في رقم الدين رقم أمي فادا. في رقم حقك والله أنا جيت إن شاء الله. أنا جيت إن شاء الله. أنا جيت إن شاء الله بإذن الله. اللهم من آمين. وين؟ بالكانو ولا بالغومبي؟ ما شاء الله. بالغومبي. بارك الله. غومبي يسمى هناك من تاتا غومبي كان قرية يسمى كومو. بارك الله. كومو. بارك الله. اللهم آمين. بارك الله. اللهم ربنا آمين. دخلت الجنة إن شاء الله. اللهم آمين. ربنا دخلت الجنة إن شاء الله. اللهم آمين. عليكم السلام. أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا. كيف ما شاء الله. طيبين؟ الحمد لله. ولكن الفيديو الحمد لله. السلام عليكم. أهلا وسهلا بك. التصوير؟ التصريف؟ مين تبقى؟ وأعطيك إذا التصريف.